الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نقدم لكم هذه الشقة هذه في الطابق السفلي. كتواجد بوحدة في الطابق السفلي، يعني كاينة بوحدة، كاينة وحدة حداها عند بابها بوحدة، هي الوحيدة في الطابق السفلي اللي المساحة ديالها 72 متر. المميز في هذه الشقة أنها مساحة صغيرة 72 متر، وكتوفر على 3 الغرف وصالون ومطبخ مجهز، بالإضافة إلى لاكور. يا بسم الله على بركة الله. كما كتلاحظوا راه كاينه غير بوحده في الطابق السفلي، ما كاين حداها حتى شي بارتما. الفوق راه كاينين جوج في البرومي وجوج في الدوزيام، يعني 5 الشقق كتدخل من هنا، وكاينه الشقه السادسه راه عندها الباب ديالها مستقل. حنا دخلنا الشقه ديالنا على بركة الله. هنا عندنا الصالون هو الاول، هذه 72 متر. 72 متر. الناس اللي كتبغي مساحة متوسطة وفيها 3 الغرف ولا كور، هذه هي الفرصة المناسبة. هذا هو الصالون ديالنا. الصالون ديالنا راه اونفاس معاه، هنايا راه كاينة الغرفة الأولى كما كتلاحظوا. نعاودها ونعاود نقولها، هنا راه كاينة 3 الغرف، والطابق الأول حتى هو فيه 3 الغرف، فيه 65 متر وفيه 79 متر. كتوفر 69 متر عفوا في الطابق الاول، و 45 متر كيتوفروا على 3 الغرف. هنا عندنا الغرفه الثانيه، هنا راه كاين الحمام الرئيسي، الغرفه الثالثه، وعندنا المطبخ اللي كتخرج منه اللاكور ممتاز وممتاز جدا. نشوفوا الغرفه الرئيسيه، راه باقي الميناج، باقي ما ضربش لها الميناج، باقي الدار ما بيناش، ولكن بغينا نحاولوا نسبقوا الاحداث. بالنسبه لهاد الشقق اللي كتكون المساحه ديالها صغيره تقريبا، كتكون عندها 3 الغرف، كتكون مطلوبه جدا والناس بزاف كتسائل عليها. حنا نحاولوا نوصلوها لهم قبل ما يفوت الاوان. هنا عندنا الحمام الرئيسي كما كتشاهدوا معنا، هو هذا. باقي شويه الميناج وباقي شويه سميتو باقي فاش، ولكن ما بزش بزاف ديال الوقت، يعني الورقات ديالها موجودين كلشي واجد. هنا راه عندنا المطبخ، مطبخ مجهز كيخرج مباشره للكور. وهنا عندنا الغرفه الثالثه، الغرفه الثالثه هي هذه. كما كتلاحظوا معنا راه عندها الليد وراه الكتريك، ها هو غادي يطلع يبان الضو. هنا 3 الغرف، هذه كتعمل 52 مليون، قابل للتفاوض. كاين التفاوض من طبيعة الحال. هنا عندنا لاكور، لاكور كتخرج لي من المطبخ مباشرة، لاكور اللي ما كبيرش بزاف، ما واخدش لك من الدار بزاف في المساحة، يعني لاكور على قد الحد في القد كما كيقولوا. شقة ممتازة وممتازة جدا، مساحة صغيرة، 3 غرف وصالون ومطبخ. بالنسبة للناس اللي عندها وليدات وبنيات كيبغوا 3 غرف، غرفة للآباء، غرفة للأبناء، وغرفة للبنات. سادتي، احتاج دعمكم بالاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس والضغط على لايك، وما تنسوش تخلونا شي كومونتير مشجع. شكرا على المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.